يا شب شب يا شب، في مجال بس شربة مية صغيرة عشان والله ما تاخذنيش، انا ما بقدر. مش فاهم عليك. ما تاخذنيش، انا لو في كافيتيريا غاد هيها في بيبيعوا مية. لا بديش اغسل انا، بس بدي تحط لي حتة بايدي. او في هي مطهرة هون بقى. لا لا تزعلش مني، ما بقدرش انا اعطيك، انا ما بقدرش انا اعطيك يعني. شكرا على اخلاقك العالية على كل حال، تفضل يا حاج. لا لا خلص يا عم، خلص من شره. تعال معي. شو بقول هو؟ شكرا على اخلاقك العالية. سالني هو في احترام، انا قلت له لا في احترام. خلص يعطيك العافية، برضه بقول لك باحترام. الله يخليك يا حاج. هو تفضل معي. بديش اغسل انا بس. انا قلت لك لا بديش يا حاج، بديش اعطيك. انا سمعت ثقيل، شو بقول هو؟ كافيتيريا، الكافيتيريا غاد. بدوش يعطيك، خلص تفضل معي. لا خلص مش مشكلة يا عم. حاج تفضل. هذا البرنامج برعاية شركة الاتصالات الفلسطينية بالتل، تومي، الأسطورة، مول الكرد. شو بتكتر حكي ايه يعني؟ خلاص يا لحق لحق اختصر والله معك. شو مالك؟ لحق تعطينا مية. وبتحكي معه بأدب والله معك. ماشي بس ما انا حكيت معك بأدب. ماشي ماشي ولا بتحكي بأدب معه، تفضل. خلص يا عمي، يخلص عليك يا عمي، شكرا لك يا عمي، شكرا يا خال. امشي حاج، تفضل. الله يخلف عليك يا خال، احنا برنامج النخوة يا عمي، واحنا بنفتخر بنخوتكم. مش مشكلة، كل احترام تقدير. مش مشكلة يا حاج، ما تاخذش عليك. هاي الكاميرا يا عمي. لا عادي، الله يخليك حبيبي. احنا بنفتخر كل احترام، كل احترام لك للشرطة الفلسطينية حبايبنا. وكيف الاجزاء؟ قول الكاميرا باي.